السلام عليكم، مرحبا بكم في البودكاست. انا محمد ايليا واليوم معنا ضيف، تفضل. السلام عليكم. السلام. مرحبا، قدم راسك للناس اللي ما كيعرفوكش. مرحبا، اسمح لي. انا الدكتور محمد وفي نفس الوقت استاذ. نفس الاسم ديالي وكاين حتى الشبه، يقدر زعما يكون با هو باك. ممكن، شكون عرف. علاش لابس النظر ديال الشمس؟ الله يخليك، انا اللي كنسول هنا ماشي العكس. OK، تفضل. اول سؤال، كيفاش توليتي دكتور؟ خدمت على الاطروحه ديالي اللي كانت في التخصص علم الحياة والارض وتقبلت ونجحت. OK، ما تكثرش الهضرة بزاف. واش بصح كاين التمييز بين الدراري والبنات اللي كيتقبلوا في الدكتوراه واللي كيتقبلوا في المدارس؟ كيفاش زعما، اش من ناحية؟ الاغلبية كيهزوا البنات. ما نعرف، هادو هما الشائعات. علاش غيفضلوا البنات على الدراري؟ حيت كيقدموا les thèses ديالهم. والدراري اش كيقدموا هما؟ OK، ندوزو لسؤال اخر. كتبع البطولة؟ مرة مرة. اعطيني احسن لاعب في البطولة الوطنية. زحزوح، بوغرين، متولي، هرماش. اعطيني لاعب واحد. قول لي انت. بالنسبة لي انا جيد. جيد على ما اعتقد حكم ماشي لاعب. لا، هو حكم ولاعب، داكشي علاش سميتو جيد، اسم على مسمى. على اين ندوزو لسؤال اخر. علاش الاندية المغربية كيفضلوا يجيبوا لعابه من الفئات المعوزه جنوب الصحراء للبطولة ديالنا؟ فئات المعوزه وضغطي عليها مزيان، حيت هما فئة من الفئات، كاين ال cadet، ال minime، ال junior. وحسب الدراسات هاد الفئات المعوزه في الترتيب ديالها كيجيو قبل ال minime شوية. وخليني نسولك بما انك دكتور، علاش هاد الشيء؟ اشنا هو السبب؟ واش حيت الظروف المناخية، حيت هما موالفين كيلعبوا في الصهد، ولا حيتاش يلاه هودوا من الشجرة كما كيقول ديروا دورين؟ اسمح لي. OK، ندوزو هذا الموضوع. غلطات هنا. اولا سميتو داروين، وثانيا بالنسبة للاعبين اللي هما درجه اولى كيمشيو يحترفوا في اوروبا كما كتعرف، والبقية كيمشيو للخليج. وهادو اللي كتشوف انت في البطولة كما كنقولوا حنا، كيجاوك الاسعار في هذا رمضان عجبوك؟ غنقول لك عادي. عادي. جبت بيضة باش نفطر، اوف، والزيت باش نقليها الويل، وانت تقول لي عادي. ولكن بالسيف. اجي، شحال كتشدوا للشهر؟ 4 المليون؟ 2 المليون تقريبا. OK، تقدر تساهم معايا نشري شي كاميرا professionnelle باش نصور البودكاستات ديالي؟ ها شحال خاصك؟ صافي تنسالي البودكاست ونقولها لك. كنعتذر على المقاطعة. اليوم معانا sponsor ديال الفيديو اللي هو الحجر ديال ال terrain، دي معاك نهار الحد، وكاين جميع الاشكال والاحجام. من هذا الحجم الصغير ها هو هذا، غديروا الحجم الجيبي غديروا في الجيب ديالك، وكاين حتى الحجم الكبير ها هو، حتى الحجم الكبير هذا غديروا في الشكاره. والميزة اللي كاينه في الحجر ديالنا وما كايناش في الحجر الاخر هي ان الحجر ديالنا كينيش direct للراس، زائد انه كتدي عندنا حجره وحده كنعطيوك معاها، شوف، كنعطيوك معاها خنشه عامرة مجانا، زائد شهر ديال التجربة. هذا غتجربو في اللاعبين ديال الفرقة ديالك، هذا غتجربو في اللاعبين ديال الخصم، وهذا غتجربو في داك المعلق اللي على بالك. اللي عجبو المنتوج يدخل الكود محمد ايليا .ma@.com، وال link كاين في ال description. راه ندير واحد التجربة live. ناري. مرحبا بكم مرة اخرى بعد ما رجعنا ومع الضيف ديالنا، وكنبغي نعتذر ليه، درت ليه اصابه خطيرة على مستوى العين، ولكن ما عندي ما ندير ليه، جا قدامي. انا كنت باغي نجرب الحجرة في الحيط، ولكن ما عندي ما ندير ليه، وكنتمناو ليه الشفاء. الاعتذار ديالك مقبول. وليت قرصان جاك سبارو. تفضل. OK، ندوزو لسؤال اخر. الحرب في اسرائيل وغزه، الا كتبع الاخبار، واش الله مع اسرائيل ولا مع غزه؟ ما كنحملش بحال هاد الاسئلة اللولبيه. خليني نسولك انا، انت معاش من جهة انت؟ فلسطين، فلسطين. هذه الحركة ديال ايلون ماسك. ايلون ماسك، ايوا خاصك تضامن معاهم. ديما كندعي معاهم، ديما. جرب تصيفط لهم داك الحجر اللي كتبيع فيه. اصلا واش كاين شي حمق غيشري من عندك الحجر؟ هادوك بعدا على الاقل غيبنيو به الديور ديالهم، غيديروا به اعاده الاعمار. ايه، واش كتفلى؟ واش باغي نطير لك العين الاخرى؟ ما غنصيفط ليهم، ما غنبيع ليهم. اصلا هما اطفال الحجاره، عندهم الحجر ديالهم وهذا الحجر ديالي. OK، ندوزو سؤال اخر. هذا سؤال غيعجبك. واش تبغي ولدك يكون TikToker ولا يتبع قرايته؟ وحنا عارفين اش كتقريوهم. اش كنقريوهم؟ كتقريوهم بلي الارض كرويه، كره، وهذا الشيء كيقول العلماء بلي ما عليه حتى دليل. شكون هاد العلماء؟ الارض كروية وبالادله. نعطيك واحد المثال اللي كتشوفو بعينيك بلا ما نمشيو بعيد. صافي يا صاحبي، صافي. ملي كتمشي للبحر كتشوف واحد ال bateau غادي كيبعد، ما حدو كيبعد وهو كيصغار، ما حدو كيبعد وهو كيصغار حتى كيولي بحال نقطه. كتجي واحد الوقت كيغبر بحال دخل في وسط الماء، كيغبر تحت هذاك خط الافق. لا، ما تدوزهاش عليا. الا كنت عندك شي كاميرا qualité مزيانه تقدر تزومي وغتشوف بلي ال bateau مازال كاين تما وما نزل ما والو. وكيقولوا العلماء بلي هادشي حيت العين ديالنا كتشوف لواحد الحد معين وما تقدرش تفوت هذاك الحد. ونزيدك، دوك الصواريخ اللي كتصيفط النازا واللي كيصيفط ايلون ماسك كلهم كيضربوا في قبة السماء وكيتفرقعوا وكيرجعوا للارض وكيطيحوا في البحر. راه كتشوفهم نيت في الاخبار كيطيحوا شعله فيهم العافيه. واحد القضية اخرى، في الكتب ديال المدرسة كتقريوهم باللي الارض كتدور على الشمس ب100,000 كيلومتر في الساعه، وتقريبا 2000 كيلومتر في الساعة كتدور على راسها. كون كان هاد الشيء بصح، حتى حاجة ما غتبقى واقفة على الارض، لا الانسان، لا الشجر، لا الديور، حتى حاجه، كلشي غيطير، حيت هاد السرعة خياليه. علاش ما كنحسوش بديك السرعه؟ هاد الشيء غير تخربيق، عندك واحد الخلط كبير. وهذا الشيء علاش القراية مزيانه واجباريه على وليداتنا باش ما يطلعوش اغبياء بحالك. واخا، اش غتقول على الاقمار الصناعية اللي خدام بهم العالم؟ الا وقفوا غيوقف العالم كما كنعرفوا دابا، الوسائل التكنولوجية بال connexion اللي خدام به انتاني. انا ماشي غبي، انا عندي ال IQ بحال اينشتاين. الاقمار الصناعية ما عندهم حتى علاقة بال réseau. كون كان ال réseau كيطلق من الاقمار الصناعية غيكون في الارض كاملة وفي كاع القنات، في الجبل وفي المدينه، في اي بلاصه. ولكن اش كنلاحظوا حنايا؟ ملي كتكون في المدينة كيكون ال réseau، ما حدك كتبعد على المدينة ودوك الشراطي ديال ال réseau كينقصوا، كطلع للجبل كيتقطع بمره. فين هما الاقمار الصناعية؟ ملي غتكون في الجبل، كون كان الاقمار الصناعية كيطلقوا ال réseau، الا كنتي في الجبل غيكون ال réseau طالع، ولكن كنشوفوا العكس. انا نقول لك ال réseau كاين في الكابلات ودايز مع الضوء في البوطوات وكاين تحت الارض وتحت البحر. بهذا التفكير بحالك اللي كيخرجوا وليداتهم من المدرسة وكيولي يشطح في التيك توك. نمسحو في المانطا ولا يخرج مثلي. فراسك الرياضة المفضلة عند المثليين شنو هي؟ لا، شنو هي؟ ما عرفتيهاش؟ المضاربة بالسيوفه. شوف، انا صابر على هاد الهبال ديالك، ولكن كنصيحه خذها مني، خاصك تراجع بزاف ديال المسائل، خصوصا المواضيع ديال الارض والمواضيع العلميه، خاصك تراجعهم. شكرا. ممكن نناقش هذا الشيء مع الضيف الثاني اللي معانا؟ ها هو كيتسنى برا.